This conference will now be recorded. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hi everyone. الحين واضح هذا الكود؟ عندكم شيء ما واضح اشرح لكم اياه بهذا الكود قبل ما نجزء اللي بعده؟ واضح ال list كيف نسوي list؟ واضح؟ عيد الشرح مالته على السريع. اذا ال list، بال list من اقول له ul، من اقول له ul واقول له ol، ul او ol. من اقول له ul ايش راح ينطيني؟ راح ينطيني بشكل dot، ومن اقول له ol راح ينطيني اياها بشكل ارقام، راح يعطيني اياها بشكل ارقام. زين، هسه بعض الاحيان شو نريد؟ Unordered list. بعض ال list unordered list، نريد نسوي list معينة، قلنا اللي هي بدون، اللي طبعا احنا شرحناها، اللي هي ul اللي هي ال dot، ال dot طبعا ال dot هنا نقدر نتحكم بها، شرحناها. زين، هسه احنا هنا شو نريد نسوي؟ Choose list from items markers، choose list from items markers. زين، كيف؟ اول شيء انا شنو عندي؟ اقول له ul اللي هو راح يكون dot style list style type disc. شوف هنا اقول له هيك، ايش راح يعطيني عليها؟ راح يعطيني عليها border. ناخذها بالمثال تكون اوضح. اكو واحدة ثانية اريد اشرحها قبلها. اي صح، اكو واحدة ثانية يمكن انا طفرتها، لا مضبوطة. زين والله هيك، okay okay okay، ما عندي مشكلة. زين، خليني بس اطلع الكود. بس اكتب الكود جبناه. Okay، card جيبه نفسه، انا مودي يصير جنبه، ما خلينا نقربها هنا، انا مودي يصير اكثر اوضح. زين، نجي هنا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. Body أقول له file save، أرجع عليه. هذا صار for صح؟ هذا طلع، وهذا for، هذا for. شوف هنا شو الثاني، هنا الثاني disc bullet راح يعطيك اياه، يعطيك اياه بشكل قوائم disc bullet. شوف هنا جاب لنا اياه، خل افتح الكود. Desc bold بشكل قائمه. هسه شو نريد؟ نريد نطبق عليها okay. انا الحين راح اطبق عليها واحدة واحده. شوف هنا شو انطاني؟ انطاني bold عليها، list with desc bold، bold انطاني عليها. هسه اريد، لا، اريد with circle، اريد، دقيقة، with desc bold، اي مضبوط، هاي ولا هاي؟ ولا اشوف الكود مالتها. وال desc مضبوط. هسه اريد ال circle. شوف هنا desc bold بهالشكل. هسه with circle، with circle نفسها اجيبها، بس اكتب style with circle. لا، خليها بعدها لان هيك راح تصير خوسه. خليها بعدها. file، save. شوف هنا راح يعطيني circle، دائرة عاديه. هنا دائرة مغلقه، هنا دائرة عاديه. هنا نتحكم بالشكل مال التسلسل مال. واضحة هني؟ هنا شلون؟ بس خليني اشرح لكم اياها واحدة واحده. هنا شلون جبناها؟ sorry، شوف قايل له شنو؟ قايل له style list style type circle. circle من جبنا له circle جاب لنا هاي، شوفها بالشكل دائريه، circle دائريه، واضح؟ بينما هذا ال desc ال li كفي اللي هي dot، هذا dot، هذا دائري. واضحة هاي؟ شوف desc circle. بعد شنو عندي؟ عندي ال sequence، ال sequence اللي هي متسلسله. زين، هذا ال desc وهذا ال circle، هذا ال square، sorry، ال square، square مربع، شكل مربع نفسه بس اكتب square. امل، هذا اكو عندي chapter امل اعطيته يكون ملخص لل chapter الثاني، الثالث، الرابع، الخامس، السادس، نزلته بال group ملخص الهن. ال dash فقط سويته ب chapter واحد. اسمعيني بابا امل، اسمعيني. أيوة مستر، أسمعك، أيوة. فنزلت chapter بابا بالواتساب. اذا ما عندك طرشي لي، قولي ما عندي، اطرش لك اياه هسه. عندك لو ما عندك انت؟ ما عندي مستر، مشان كذا أنا استغربت. خلاص، طرشي لي، طرشي لي. ما محاضرة طافت ما حضرتها؟ لا مستر، كانت عندي الشبكة مش okay فقلت لك. مو مشكلة، طرشي لي رسالة هسه على الواتساب، طرشي لي رسالة بابا، طرشي لي رسالة. okay تم مستر. بس انا مو اخلي اسمك لي فوق اذا ارسل لك ال chapter. okay. لا اله الا الله. يلا بساع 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 عمل بساع، درت المحاضرة. يلا بابا. okay زين، اقول له okay، اقول له document. زين، اقول له جي. لا اله الا انت سبحانك. okay، طرشت لك يابا هذا chapter ملخص مال 2 و3 و4 و5 و6. okay، بس اول شيء تعلمنا كيف نسوي دائرة dot، وبعدين تعلمنا كيف نسوي دائره. هسه راح نتعلم ال square. ال square، ال square نفسه. الله محيي شباب، الله محيي. ال square نفسه بس نكتب square. شوف هنا من نجي بال list، شوف list style type، list style type، هنا ايش قايل له؟ قايل له circle. نفسه راح شو اسوي له؟ اسوي له copy، انطيه paste مكان ال circle. شو اكتب له؟ اكتب له square. شوف ايه file، اقول له save. شوف ايش راح يصير. شوف ايش راح يصير. اقول له list. شوف جاب لي، سوى لي شنو سوى؟ سوى square. اذا نعيدها بسرعة. اذا list style type disc الثانية دائري، list type style circle الثانية circle، list type style، list style type square الثانية مربع بشكل مربع. هذا قائمة، نقول له list يعني قائمة. واضحة هاي للكل؟ اذا نعيدها بسرعة. اذا انواع ال list، اكو عندي disc بشكل dot، اكو عندي circle بشكل دائري، اكو عندي square بشكل مربع، واكو none بدون اي شيء، بدون اي علامة. ناخذ ال none، شوف ال none ال dot disc dot، هذا ال list يعني اكو title واكو قائمة من اكو list. none list circle، شوف الثانية circle، هنا square، ثانية square، وهنا none في الثانية بدون. واضحة هاي؟ واضحة الجميع؟ ال OI، قلنا ال order HTML list، ال OI ايش راح يعطيني اياها؟ يعطيني اياها ارقام. ال OI مثل ما شرحناه هنا، شوف ال OI وينك وينك OI، هذا ال OI ايش راح يعطيني اياها بشكل ارقام. امسح هنا file save refresh، شوف ال OI جاب لي اياه بشكل ارقام 1 2 3. okay للحين okay. واذا اقول له none، خلي ارجع ذني لفوق. اقول له none none file save refresh، شوف جاب لي اياها لستة بدون، انا غيرت فيه، جاب لي اياها لستة هاي بدون. شوف هنا ال none none يعني بدون، جاب لي اياها بدون. اللي بعده circle، اللي بعده square. واضحة لهني؟ واضحة شباب؟ واضحة لو ما واضحة؟ okay هسه نجي على اليمين اللي بعده ان شاء الله. المحاضرة القادمة باذن الله شرحنا ال OI، راح ناخذ نبدي من ال upper case وال lower case ان شاء الله المحاضرة القادمة. انا شو اريد منكم هسه راح اسوي assignment، اشتغلوا لي هذا الشغل اليوم كله سويناه، تسووا لي اياه PDF ب HTML code وتطرشوا لي اياه على ال Moodle. okay شغل اليوم كله على راحتك، اقعدوا اشتغلوا به وطرشوا لي اياه. okay okay عندكم سؤال استفسار؟ احد عنده سؤال؟ لا، ال chapter 6 ما مشمول بها، ال chapter 5 و6 ماكو. ال chapter 5 و6 ماكو، 5 و6 ماكو، ما موجودات فيه. ال chapter 2، 3، 4 فقط.